اجي تفهم اشنو فهمت المشكل اللي واقع على الروهينجا والناس المسلمين في بورما. قبل ما نبداو الفيديو بغينا نقول لكم ان المعلومات كاملين اللي واخدين مبنيين على المعلومات اللي وصلونا من وسائل الاعلام، التلفازه، جورنال، انترنت، صفحات لي باج فيسبوك، ويكيبيديا، مقالات ديال جريدات كبار، وثائقيات. وحتى حنا بدورنا درنا اتصال مع ناس من الروهينجا وحاولنا نجمعوا كلشي المعلومات ونضربوا حاجه بحاجه وانتم تحكموا في الاخر. او كيف ما كيقول الشاعر، الاعلام ماشي ديما كيقول الحقيقه. ربط حزام، شد الطريق، طحن. اول حاجه باش تجيكم الحلقه بسيطه خاصنا نجبدوا الخريطه. ماشي المغرب، دور بورما. هذه هي بورما، اولا كيف ما كتسمى من 2005 ميانمار، وهاد السميه مختلفين فيها الدول. المهم كيف ما كتشوفوا راها ما بين الهند والشينوا، بنغلاديش واللعيبات، يعني بلاصتها استراتيجيه بزاف، جات ما بين جوج اكبر دول في العالم، يعني اللي كاين فيها الصداع راه ماشي غير هكذا. بلاتي خلي هاد النظريه من بعد. تعداد السكان في بورما هو 52 مليون نسمه، كتشكل من 14 جهه، فيها على حسب الاحصاء ديال الحكومه البورميه 135 عرق: البورمان، الشناوه، الهنود، المون، الراخين، الكاشين وزيد. وعرق الروهينجيا اللي غادي ندويو عليه في هذه الحلقه تا هو كاين في بورما، وبالضبط في اقليم اراكان او لا راخين على حسب السميه الجديده، ولكن الحكومه كاع ما كتعترف بهذا العرق، يعني كاع ما داخل في دوك 135 عرق اللي قلنا. وهذا الشيء اللي غادي نشرحه في هذه الحلقه. الديانه ديال البلاد الرسميه هي البوذيه، نسبه المسلمين تما هي 4%، وكاين اللي كيقول 15%. وكتعتبر بورما من افقر دول العالم، فيها الجهل متفشي، وغالبيتها عباره عن قرى، المدن فيها قلال، والقوه ديالهم العسكريه في الرتبه 31 عالميا، يعني العسكر مجهد والبلاد ما لقات ما تجدد. فكرني هذا الشيء في شي بلاد قريبه لينا. يا بيه دوز ما تحكرش. من بعد ما استقلوا ناضت عندهم الروينه والحروب الاهليه، سبب ان كاين شي مقاطعات بغاو الحكم الذاتي ديالهم، بحال كاشين وشان اللي كانت ما بين الجنود ديال هذه المقاطعات والجيش البورمي حروب طوال. وكاين اللي كيقول باش ما يوقعش نفس السون مع عرق الروهينجيا، ناضت حكومه العسكر البورميه في عام 1982 حيدت الجنسيه لهذا العرق اصلا باش ما عمرهم يفكروا يستقلوا لانهم ماشي مواطنين. هاد الهضره كامله اللي قلت ما فهمتوا فيها التوزع. باش تفهموني مزيان غادي نرجع معكم شويه في التاريخ، وغادي نمشيو تي جوي 780 790 ميلاديه. في هذه الوقيته تقريبا دخل الاسلام لبورما في اقليم اراكان واللي كيتسمى دابا بالراخين، ومن تما داز شويه لمناطق اخرين في بورما. هذه المنطقه اللي كانت فيها الديانه البوذيه منتشره قبل من الاسلام، وراكم عارفين باللي بوذا كان 500 عام قبل ميلاد سيدنا عيسى. الوضع السياسي في ديك الوقيته كان مربج وما بغيناش حنا نعرفوه كاع. دابا نمشيو ليشان 1200 ميلاديه، كانت حاكمه واحد الدوله سميتها باغان واللي كانت شاده تقريبا بورما كامل. الدوله ملي طاحت تقسمت الممالك واللي كانت راكين واحده منهم واللي هي اراكان، كانت مملكه بوذيه مستقله. في عام 1390 وكذا 80 سطات مملكه اخرى بوذيه على مملكه راكين اللي كان الملك ديالها سميتو ناراميخلا. المهم هاد السميات انا ما كنعرفش نطق مربج فيهم، غير صبروا عليا. المهم ناراميخلا هرب مشى لبلاد البنغال اللي كانوا حاكمينها الناس مسلمين، كان حاكمها ملك مسلم سميتو جلال الدين شاه. عاش ناراميخلا تما عند المسلمين وعجبوا الحال والثقافات ديالهم الهيلو فاشي وتاثر بهم، وطلب من الملك جلال الدين شاه انه يعاونو يسترد المملكه ديالته راكين. وهذاك الشيء اللي دار، صيفط معاه 50,000 جندي وعاونو ورجعها، ولات الدوله تابعه سياسيا للحاكم البنغالي جلال الدين شاه. من بعد ما مات جلال الدين شاه ولات مملكه مستقله بذاتها. ناراميخلا بدل سميتو ولا سليمان شاه، ولاو الملوك ديال هذيك المملكه كيطلق عليهم الشاه، وبقات مملكه مسلمه حكمها 48 ملك مسلم من 1430 حتى ل 1784. وديك الوقيته كان الشعب مخلط ما بين المسلمين والبوذيين عايشين ترونكيل. والدليل على الهضره كامل اللي قلنا دابا هو انه ديك الساعه دوك الناس كانوا كيتعاونوا بعمولات فيهم سميات الصحابه وكلمات بالعربيه بحال لا اله الا الله وان الحكم الا لله، اللي مازال كيحتفظوا بهم شي اراكانيين حتى لدابا كشاهد على التاريخ. طبعا هذا الهضره كامل اللي قلنا هي الكلام ديال الاراكانيين. الدوله البورميه كاع ما كتعترف بهذا الشيء كامل اللي قلنا كاع، حتى جات اسره كونباونغ اللي عاودت حكمت المنطقه كامله. شو على سميه كونباونغ سميت كاطا هذه. المهم فهاد الملك بوداباي سطع على اراكان ودمها لبورما. ديك الساعه حاول ينحي المسلمين ويريب الجوامع ويرد الديانه البوذيه لاوجها كيف ما كانت. هذا الشيء اللي خلى بزاف المسلمين اللي كانوا عايشين تما اصلا يهربوا في الوقت ديالو ويمشيو لبنغلاديش، حتى دخلوا البريطانيين في عام 1886. في الوقيته اللي كانت حاكمه بريطانيا من 1886 حتى 1948 بداو كيرجعوا المسلمين الاراكانيين من بنغلاديش وكيخدموا في ديك المنطقه. في ديك الوقيته بدا كيبان اول صراع بسبب الدين ما بين البوذيين والمسلمين. تيقولوا بلي البريطانيين كانوا كيشوطنوا ما بين المسلمين والبوذيين لان الوحده ديالهم ماشي في الصالح ديال بريطانيا اصلا. هادشي علاش في عام 1942 بانت اول مجزره ما بين البوذيين والمسلمين واللي بسببها هاجروا 100,000 مسلم من اراكان. ملي خرجت بريطانيا في 1948 خلات البلاد دوله مدنيه فيها برلمان انتخابات وداك الشيء كامل.
وكان التمثيليه ديال المسلمين في البرلمان كاينه، وكانوا كاع وزراء مسلمين. في عام 1961 دار الانقلاب العسكري وتم غادي تنوض الشلاضه مزيان. ترى هذوك العسكر ترى مسطين. اول بلان داروا في الفهامات ديالهم حصاو الناس على حسب العرقيات، وقالوا باللي العرقيات اللي ما كانوش في البلاد قبل تحتلنا بريطانيا هما ماشي من بورما. وفي عام 1982 حيدوا دوك الاعراق الجنسيه البورميه، واهم عرقيه ما كانت من وجهه النظر ديالهم هي الروهينجيا. ملي تحيدت لهم الجنسيه ولاو الناس ساكنين في اقليم اراكان ما عندهم لا كارت ناسيونال لا باسبور، ما يقدروا يسافروا، ما يقدروا يخدموا، ما يقدروا يصوتوا، ما يقدروا يداووا، ما يقدروا يقراو، ماشي مواطنين كاع. مع جاو تحطيتوا ما كاين انت ماشي منا، سير ليه ولعب، سير بنغلاديش. وهذا هو اصل المشكل مع الروهينجيا في بورما. اما بالنسبه للمشكل اللي مع المسلمين بشكل عام، فالمشكل اساسا كيرجع للرجال ديال البوذيين في بورما، وراس الحربه فيهم هاد بوراس هذا ويراتو، واللي البوذيين في العالم كامل كيعتبروه متطرف ومبرين فيه بحال داعش. بالنسبه ليه المسلمين جرتهم ما كتنتشر، ولا خليناهم كينشروا الدعوه ديالهم بيناتنا غادي نبقاو تنوليو بحال ماليزيا ولا بنغلاديش، دول مسلمه. هادشي علاش برايو المسلمين بشكل عام خاصهم يخرجوا من البلاد، سواء كانوا روهينجيا او اي عرق اخر. هذا التعصب الديني في بورما زياده على المشكل الاعراق اللي دايره الحكومه، ولات لينا بزاف ديال الاحداث العنف طرات على مر التاريخ في ديك المنطقه. وغادي نديروا معكم دابا جرد سريع للتاريخ المريع. هي صراحه ما جاتش نضحكوا في هذا الشيء، ولكن اجي تفهم شنو ندير. طبعا هذا الشيء ما كاينش كلشي التواريخ اللي وقعوا تماما، المهم نقدروا نقولوا البعض منهم. هنا كتشوفوا خط الزمن ديالهم راه كيدوزوا بالزربه، دير بوز باش تفهم. كانوا حدث في 1942 1972 1982 1997 2001 2012 و2017، وهذه هي الاخرى اللي كانت اللي تفرشخ فيها الشعب الروهينجي بزاف، واللي كيقولوا حد الان المنظمات الحقوقيه انه بسبب هذه الاحداث كاين في بنغلاديش 500,000 نازح، نص مليون عباد الله. والسبب علاش انه مجموعه من المقاومين الاراكانيين هاجموا الجيش البورمي وقتلوا فيهم الناس. الجيش ما عطلهمش ورد بهذا الهجوم العنيف. اذا واخا هذا الشعب مكرفس راه كاين عنده مقاومه واخا صغيره، وهذه المقاومه ماشي عاد جديده، راه كانت من قديم الزمان في اقليم اراكان، غير هي كل مره كانت منظمه كتكون وكتحيد. وهنا عاوتاني كتشوفوا خط الزمن ديال جماعات المقاومه المسلمه اللي كانت في اقليم راخين، كيف ما غادي يبان لكم امتى بدات وامتى سالات. واخر وحده دات في 2016 وهي اللي رفضت تنضم للقاعده، ماشي حيتاش عندها العاقه، وانما على قبل انه الجيش ما يديرش بها السبه ويعتبرها جماعه ارهابيه. فعل حكيم، خاصك دير ريجيم. دوز بغينا نقلبوا على شي تصاور حقيقيه كيعكسوا المأساة اللي عايشينها البورميين، سيرتو في 2017 ما لقينا والو، فقط كاين تصاور ديال الاقمار الصناعيه اللي كيبينوا ان قرى كامله تحرقت. هادشي كيعني انه الجيش في بورما حاكم على البلاد وما كيخلي حتى شي واحد كيتنفس، وقليل التصاور اللي كيخرجوا من تما كيبينوا المجازر اللي كيوقعوا. يعني غالبيه التصاور اللي كاينين في الانترنت هما تصاور مفبركه ومزيفه، كيضروا القضيه المسلمين في بورما اكثر مما كينفعوهم. علاش؟ لانهم بعد ما كيتنشروا دوك التصاور المفبركين كيعاودوا يخرجوا التكذيبات ديالهم وكتبان باللي القضيه كامله مفبركه. وكاين اللي كيقول بلي هذا العمل مقصدوا الجيش البورمي هو اللي كينشر هاد الصور وكيعاود ينشر التكذيب ديالهم. وكاين لتحت واحد الرابط كيبين التصاور اللي منتشروا بزاف والاصل ديالهم. انا ما نقدرش نبينهم لكم في الفيديو حيت دوك الصور عنيفه بزاف. دابا السؤال اللي عليه الاهميه كامله هو واش كاين شي حل لهذا المشكل؟ واشنو العالم كيدير الا كانوا مشاكل من هذا النوع مع اقليات واكلين العصا؟ واش نبقاو نتفرجوا؟ الجواب هو لا. العالم من وراء الحرب العالميه الثانيه صاب واحد اللعيبه كتسمى الامم المتحده، واللي هي عباره عن منظمه غير حكوميه، يعني ما تابعه لحتى شي دوله، الهدف ديالها انها تحافظ على الامن والسلم الدوليين. ولكن هاد لافير كيفاش كتخدم؟ تبعني. الامم المتحده كتكون من اجهزه كثار اللي هما المؤسسات الدوله، الامانه العامه، الجمعيه العامه، مجلس الامن، المحكمه الدوليه، المحكمه الجنائيه، مجلس الوصايه والسير. من هاد الشيء كامل اللي مهم واللي كيحل المشاكل هو مجلس الامن والمحكمه الجنائيه. واخا الجمعيه العامه اللي مجموع فيها غالبيه ديال الدول العالم فهي ما عندهاش دور كبير في حل النزاعات، فقط الدور ديالها انها كتخرج توصيات اللي كيقولوا عيب الله نبنوا الشيطان ولا ديروا هادي، المهم تخربق. والامانه العامه اللي الدور ديالها انها تنسق ما بين هاد الاجهزه، والامين العام ديالها بحال بان كيمون اللي كانوا دابا هاد البرتغالي الدور ديالهم انهم يعربون عن قلقهم دائما. اريا المعقول ودولي على مجلس الامن راه هو الحقيقه. مجلس الامن هو البوليس ديال الامم المتحده، هو اللي كيقرر، هو اللي كيحكم، هو اللي كينهي. باش تفهموا كيفاش كيخدم خاصنا نعرفوا مناش كيتكون. مجلس الامن كيتكون من 15 دوله، 5 دائمات العضويه و10 مؤقتات العضويه كتبدل كل عامين. دوك دائمين العضويه هما البالون كامل، واللي هما الشينوا، روسيا، فرنسا، بريطانيا، امريكان. و10 الدول الاخرين كيختلفوا كل عامين على حسب التقسيم، 3 من افريقيا، 2 من اسيا، 2 من امريكا الجنوبيه، و3 من اوروبا. المهم كيفاش ملي كتكون شي حاله حرب ولا نزاع بحال في بورما كيتحلوا هاد المشاكل؟ اول حاجه شي وحده من هذوك الدول
اللي في مجلس الامن كطلب انها تدرج ديك القضيه في جدول الاعمال ديال المجلس. الا ما كانش عندك الدول الخمسه الكبار حتى شي اعتراض سي اوكي كيتدرج في جدول الاعمال، اما لا كان اعتراض ما كيتدرج واخا يكون عند دوله وحده وكيتسمى حق الفيتو. المهم افترضنا هو التدرج، كتمشي للامانه عامه توجدنا تقرير على ديك القضيه، كتعرف شنو واقع شنو طاري كيفاش البلانات باش ملي نجيو نناقشوه نعرفوا شنو واقع. ملي كيتناقش كيطلب مجلس الامن من ديك الدوله اللي طلبات ان ديك القضيه تدرج في جدول الاعمال انها توجد لهم قرار، بمعنى توجد لهم شي حل للمشكل وتقول لهم ها اللي كاين اش خاصو يضرب. ملي كيجي داك الحل كيشوفوه دوك الدول، الا داك الحل ما عجبش شي خمسه من دوك الدول واخا غير وحده كترفضوا وكيتسمى عاوتاني حق الفيتو ما كنتصوتوش عليه، ولا قال سي اوكي كيدوز للتصويت. الا صوتوا عليه بالاغلبيه 7+1 سي اوكي كيدوز، ولا رفضت عاوتاني واحده من دوك خمسه الدول وقالت لا ما يدوش عاوتاني ما يدوش، وديما حق الفيتو ويضرب لك باش كيطو. يعني دوك خمسه الدول هما البالون كيف ما قلت لكم. ها هو داز القرار. كيفاش الحل كيكون فيه؟ هو صراحه الحل على حسب النزاع والمشكل كيفاش داير. الا افترضنا كاين شي تفرشيخه وصداع ما بين طائفتين ومسلح وعياو من الصداع وبغاو السلم، يعني عندهم حسن النيه. في هذه الحاله الامم المتحده كدوز واحد البلان كيتسمى مسلسل التسويه، واللي هو انها كتكلف شي وحده من الوكالات ديالها انها تحل المشكل بين الناس، تلاقي ما بين دوك الطائفتين وتطلع على الشيطان تنازلين تاعنا وكذا ولا لما كانت شي وكاله من الامم المتحده كدير شي دوله قريبه ليهم كتكلفها الامم المتحده كتحاول تفض النزاع. اما الا كان النزاع مسلح بيناتهم فالامم المتحده كتصيفط قوات من عندها اللي خدمتها انها تحافظ على السلم تم، علما انه اللي متحاربين بجوج باغيين السلم. اذا القوات اللي كتصيفط الامم المتحده فقط غتكون مراقبه باش ما يكونش شي شغب، بحال كيف ما واقع في الصحراء المغربيه، المغرب مع البوليزاريو. الامم المتحده حاطين واحد القوات كيتسموا المينورس اللي خدمتهم يحافظوا على السلم، ولا ميم شوز كاينه في لبنان اللي كتسمى اليونيفال. المهم هذا الشيء اللي متحاربين عندهم حسن النيه. الا كانت شي دوله ما عندهاش حسن النيه بحال مثلا كوريا الشماليه كتهدد الامن والسلم الدولي وما عندهاش حسن النيه، في هذه الحاله كندوزوا للحل الجذري واللي كيبدا اولا بالعقوبات الاقتصاديه، يعني كنخنقوا البلاد ما نبقاوش نستوردوا عندها ما نبقاوش نصدروا ليها ما ناخذوا من عندها والو باش تخنق. ملي كتخنق اقتصاديا كترطاب وكتبغي الحل، والا ما نفعش هذا الشيء كيكون التدخل العسكري. وعاوتاني كيكون التدخل العسكري في حاله العدوان، ملي كتكون شي دوله معديه على دوله، والمجلس الامن هو الوحيد اللي كيقول ان هذه الحاله هي حاله عدوان وخاص التدخل العسكري اجباريا. بحالاش بحال العراق مع الكويت، ملي سطات العراق على الكويت اعتبروها حاله عدوان وتدخلت الامم المتحده بالعسكر ديالها. العسكر كيكون من دول العالم كامل، راه كانوا مصريين وسواعده وقيامه كحله تدخلوا باش فضوا النزاع. ولكن دابا في الحاله ديال بورما عندنا جيش كيتعدى على اقليه ماشي دوله على دوله. اشنو طرا في حاله بورما؟ في الحاله ديال بورما امريكان وبريطانيا طلبوا انها تدرج القضيه ديالتهم في 2007 في جدول الاعمال، وهذاك الشيء اللي كان تقبلت وتدرجت وريحوا ناقشوها. من بعد امريكان وبريطانيا وجدت قرار كيفاش غادي يكون التدخل تما، كيفاش غادي نحلوا السلم تما. وكان القرار انه الجيش البورمي خاصو يفرج على المعتقلين ويخلي الحياه السياسيه والديمقراطيه في البلاد داك الشيء، لانه بورما كامله مقموعه من غير الروهينجا وعندها المعارضين مشدودين في الحباسات. ملي حطوا القرار رفضاته الشينوا وروسيا من الجدر واستعملوا حق الفيتو واعتبروا باللي هو تدخل في الشأن الداخلي ديال بورما وحبسوه. هي دابا ما كاين والو، ما يمكنش هاد المجرمين يبقاو هكذاك. كاين واحد الحل اخر واخا شويه ماشي تليه، واللي هو المحكمه الجنائيه الدوليه. هذه المحكمه حتى هي جهاز من الامم المتحده، هي محكمه عاديه بحال المحكمه اللي تنعرف، حتى هي فيها قضاة والمدعي العام الى غيره، غير هي ماشي الافراد اللي كيرفعوا لها الدعوه وانما الدول، والدول اللي قدروا يرفعوا لها الدعوه ماشي كلشي الدول وانما الدول فقط اللي مصادقين على معاهده فيينا اللي بالموجب ديالها تصوبت هذه المحكمه اصلا، واللي المغرب ماشي منهم. في الدول العربيه كاينه فقط الاردن، وزياده على هذوك الدول كاين الدول اللي في مجلس الامن حتى هما يقدروا يرفعوا القضايا، بحال دابا حاليا مصر راه دوله مؤقته في مجلس الامن. ملي كترفع القضيه للمحكمه الجنائيه الدوليه كيبدا المدعي العام يحقق ويشوف شنو واقع، الا حقق وقلبوا داكشي كيعرف شكون المجرم، وهذوك المجرمين كيتهموهم بجريمه الحرب. بحال دابا في حاله بورما يقلب داكشي يلقى بلي العسكر هو المجرم، واخا اون سان سوتشي حاكم البلاد وانما العسكر راه فوق منه وداكشي قدروا يعتبروها مجرمه حرب او لا مهم وما يعرف، ولا اعتبروهم مجرمين حرب الا سافروا اي بلاد مسينين على الوثيقه ديال المحكمه الدوليه كيشدهم لانتربول وكيحاكموهم. ما كاينش حكم الاعدام وانما يقدر يكون حتى الحكم المؤبد، وكيحبسوه في شي دوله من دوك الدول اللي مسينين على ديك المعاهده، ولكن فين وفين باش يشدوهم. هذا اقل الاضرار. ولكن واحد الحل ثالث وقليل فاش كدار، هو انه الامم المتحده تصوب محكمه خاصه بالجرائم ديال بورما، وهذه القضيه صعيبه لان حتى هي خاصها تدوز من قرار مجلس الامن وخاصهم يصوتوا عليها. وشكون اللي كاين تما؟ شكون اللي كاين؟ روسيا والشينوا اتقعده، يعني حل مستبعد. الحلول دابا فقط اللي عند العالم حلول انسانيه ديال كل دوله بوحدها، بحال كيف ما دارت الالمان مع المهاجرين ديال سوريا جابتهم من عندها، قدروا يكونوا حلول مع من بنغلاديش انها تصادف دوك المهجرين، المغرب مثلا يصادف شي 10 من دوك الناس يقريهم يعاونهم، شي بلان بحال ما هو حلول انسانيه فقط. وهذا الشيء اللي كاين. تهلاو وسمحوا لنا طولنا عليكم. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالنا يوتيوب، ديروا جيم الفيديو، شوفوا لاباج ديالتنا فيسبوك، بارطاجي مع اصحابكم باش تعمل المعلومات وتعرف القضيه وما تعرف بسبب هذا الشيء من هنا لقدام يكون حل. وراكم عارفين باللي هذه المعلومات اللي خدينا كامله جمع ديال المعلومات يعني ماشي سيور. خليونا لي كومونتير ديالكم يعاونونا وسمحوا لنا طولنا عليكم الفيديو. شكرا. اتهلاوه.